بلادي الرحمة لوالديك، خلينا نتكاليفاو ولا غير كاين العديان راهم حابين يستشفاو، نكاليفاو ان شاء الله نتكاليفاو خوتي. عموره يعطيك الصحة، بنجا يعطيك الصحة، مولانا مولانا ان شاء الله يا ربي.